عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي في هذه الحلقه رقم 447، ولا زلنا في محور جاهليه المحمديين، وكيف ان المحمديين في عصرنا يكررون ما كان يفعله الجاهليون في عصر النبي محمد عليه السلام. وهذه الحلقه عن سعي في ايات الله معاجزين، يعني هم مش عاجبهم احسن حديث وبيصدوا عن سبيل الله، ويعني ايتي بقرآن غير هذا او بدله، ويقول لك او كلمة النسخ اللي هم عملوها. لكن ايضا ان هو ابتدي بقى يحاول يطلع في القرآن عوج، والله سبحانه وتعالى قال قرآنا عربيا غير ذي عوج، وقال الحمد لله الذي انزل على عبد الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما. القرآن لا عوج فيه ولا اختلاف فيه، لكنهم يحاولون بقى أن يثبتوا خطأ القرآن الكريم، استغفر الله العظيم. وده كان موجود في عصر النبي، ولا يزال موجودا في عصرنا حينما ظهر أهل القرآن يتمسكون بالقرآن وحده ويرفضون أي حديث غير حديث الله في القرآن الكريم. فربنا سبحانه وتعالى ذكرها مرتين في سورة سبأ، قال والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم، دي الآية 5. والذين سعوا ده كلام عن الماضي. في نفس السورة، سورة سبأ الآية 38، والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون. إذا سعوا ويسعون يعني المضارع والموضوع مستمر. وبرضه في سورة الحج الآية 51، والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم. إيه مظاهر السعي في آيات الله معاجزين في عصرنا؟ يعني حين قلنا القرآن وكفى، راحوا طالعين بقى المعاجزين في آيات الله، يقول لك طب الصلاة نجيبها منين؟ طب دي ركعات الصلاة منين؟ طبعا احنا ردينا على هذا في كتاب الصلاة في القرآن الكريم، لأن السؤال ده كان بيسأل لي 779 مرة، وألفت الكتاب والمنشور في عصرنا، قصدي في موقعنا أهل القرآن، وحنتعرض لهذا في حلقات قادمة فيما بعد. لكن عايزين نقول كده بسرعة، يعني القرآن نزل لإصلاح ملة إبراهيم، وملة إبراهيم اللي هي الصلاة والصدقة والحج والصيام. وربنا سبحانه وتعالى في العبادات المتوارثة الحاجة اللي تكون موجودة ومعروفة لا يتحدث فيها، لأنه يعني ليس فيه مجال لكلمة زيادة، يعني انه لقول فصل وما هو بالهزل. والتفصيلات في القرآن الكريم على علم، الآية 52 من سورة الأعراف، ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى. فهي التفصيلات على علم، وكتاب أحكمت آياته ثم فصلت، يعني هي مفصلة بإحكام. بالتالي الأشياء المعروفة القرآن الكريم لا يتعرض لها. لو كان في خطأ القرآن الكريم يتعرض لهذا الخطأ في هذه العبادة المتوارثة. وطبعا هنشرح الكلام ده بالتفصيل فيما بعد. لكن الله سبحانه وتعالى يكفي لما نؤمن بالقرآن أن نؤمن بقوله سبحانه وتعالى ما فرطنا في الكتاب من شيء. يعني أي شيء تركوه يعتبر تفريطا الله سبحانه وتعالى لم يفرط فيه. كل شيء الناس محتاجاه جاء في القرآن الكريم. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء، يبين كل شيء يحتاج للتبيين. ده الذي يؤمن بالقرآن يفهم منهج القرآن في التعرض للعبادات، وده طبعا هنشرحه كما قلت بعدين. لكن الذين يسعون في آيات الله معاجزين بقى ليها فرصة بقى ان هم يهدوا في القرآن، وانهم يهجون في القرآن، وانهم يعاجزون في آيات الله. يقول لك طب فين الصلاة؟ طيب يقول لك طب فين الأيام الأسبوع؟ القرآن ذكر يوم السبت وذكر يوم الجمعة، لكن ما ذكرش الخميس والأربع والثلاث والاثنين والحد. يعني بتاليه من القرآن هيجي يفصل الاشياء الواضحه البينه. ده الكتاب القرآن. لو ربنا سبحانه وتعالى عايز ينزل كتاب بهذا النظام، يبقى لا البحار تكفي ولا الاشجار تكفي اقلام وبداد لكلمات ربي، مش هيكفي. لكن ربنا شاء ان القرآن الكريم يكون محكم ومعروف من اول الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه والفاتحه لغايه سوره الناس، وايات مرقمه وسور مرقمه، محكم
وده من تيسيره جل وعلا على الناس، لكن الناس الكافرين بالقرآن يسعون في آيات الله معاجزين. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.